السلام عليكم متابعينا، كما عودناكم ان شاء الله ديما جديد كل يوم باذن الله. نبداوكم ان شاء الله، ما نطولوش عليكم. عندنا jus تاع ولاد، هذا بنان فيه واحد الذوق الله يبارك روعه. 3 ب10,000 تاع ولاد صغار فيني كيدز، 3 ب10,000. والله فيه واحد الذوق الروعة تاع لمجه. الكمية عندنا خوتي، عندنا شيدار اليوم هذا 4 ب20,000، 5000 برك. شيدار تاع 5000 دوك راه ما كانش مرة، تبات تحوس ما تلقاش شيدار تاع 5000، 4 ب20. جبنا لكم crème fraîche نوعية رفيعة جدا، راهي قاعدة كيما الهوبلا، هذه فيها 1 لتر، راهي غير ب35,000 في promotion، من 50,000 ولا 55,000 دوك راهي 35,000. فيها إطرة، راهي خاثرة ومليحة تاع طبخ، كاينة عندنا الكمية خاوتي. زيت جبنا لكم مايونيز 2 ب25,000، مايونيز ماهيش sauce mayonnaise، 2 ب25,000. حتى la date تاعها وبعيدة خاوتي، la date تاعها هاي le 11 2023، حتى العام الجاي شهر 11 2023 وهاي كاينه الكميه، 2 ب25. الاناناس راهو غير ب28,000 برك، دوكا راهو يدير 35,000 الاناناس، عندنا حنا راهو غير ب28,000، كاينه كمية خاوتي. صح gaufrette، gaufrette الله يبارك ثاني هايل هذا ما شاء الله، 3 ب10,000 هنا، ها حنا تونا هكذا 3 ب7500، 2 ب15,000 هكذا، زوج باكا هكذا ب15,000، غير 7500، 4 ب20، 5000 مدام. زيد وشي الاخر نعودنا ننساو مايونيز تاع السيفيطال، ها تاع الاليو راهي غير ب10,000، راهي غير ب10,000. حتى la date تاعها ثاني راهي بعيدة خاوتي ثاني، ها toujours 2023، ها واش من شهر التاسع 2023، راهي ب10,000 تاع الاليو. خلص الكومونبير خويا. عندنا الماتينا تاع ال fraise سيفيطال، toujours في السيفيطال 440 غرام، راهو غير ب 12,500، 2 ب25,000. راهو معروف تاع السيفيطال، النوعية غير رفيعة تاع السيفيطال، راهي كاينه الكمية خاوتي. الكاشير راهو غير ب 6000 تاع الفرماج بلاط، لا 7500 لا والو، غير 6000، راهو غير ب 6000 خاوتي. الهروس راهي غير ب 7500 الكبيرة تاع رطل، هاي باطل خاوتي، سومه والله غير ولا في الاحلام. la date toujours ثاني بعيدة، ها toujours نثبتو لكم، ها 2024 شهر 9 2024، غير ب 7500، لا 12000 لا والو. سماح هذا كاين كمية gaufrette، كاين كمية زيت وشي الاخر حليم هنا الداخل خلاص، normalement نروحو برا. كاشير ça y est درتو هي. زدنا جبنا لكم ال jus تاع السيفيطال، ها ما عرفتش من goût هذا، يا ربي يبارك، كوكتيل والله ما على بالي، راه ب 32,000 برك السيفيطال، راه ب 32,000. هذا واش عندنا كمية خاوتي. كازوز اوكي فاردو ب 20,000 برك، نقازي هاي الله يبارك فيها cidre وفيه cassis، فاردو ب 20,000، 3 ب10,000، فاردو ب 20,000. مرحبا بكم خاوتي والسلام عليكم. مازلنا والهريسه الصغيرة نسيتها، هاي الهروس ثاني الصغيرة، حبه ب 4000 وثلاثة ب 10,000، الحبة ب 4000 وثلاثة ب 10,000 هروس. la date ثاني ها 2025، toujours ناكدوا على la date. مرحبا بكم خاوتي والسلام عليكم. مرحبا بكم supérette المنظر الجميل، ديما القوة خاوتي، قوة القوة.